الثمن ديالها كاين 32 و700. دابا الثمن حاليا وهذا العرض استثنائي اللي هو ب 31 و200 فقط. و200 كل شيء فيها. مرحبا بك. السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم من تطوان غادي نقدموا لكم ان شاء الله هنايا في الشوروم ديال سكودا ولا ليكسبوزيسيون اللي دارت سكودا هنايا في تطوان. معايا الكوميرسيال ديالنا سكودا سي مراد. ان شاء الله غادي نقدموا لكم على سكودا كاميك وكاروك، غادي تعرفوا على بزاف المعلومات. الناس اللي كيسقسيو على الثمن وعلى لي زوبسيون اللي زايدين فيهم وبين العامره والخاويه غتعرفوا كلشي ان شاء الله مع سي مراد. وسي مراد اجي معايا. حياه سي مراد اخويا هو. السلام عليكم، صافا كلشي مزيان؟ انا راه الاشاره ديالكم، الاسم ديالي مراد، باش نعطيكم جميع المعلومات على سكودا فيما يخص الكاروك الكاميك ولي فينيسيون ولي بري كذلك ان شاء الله. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. مرحبا بكم. الله يحفظك سي مراد. السلام عليكم خوتي، دابا غادي نقدموا كاميك من القدام، غادي تشوفوها معايا ان شاء الله مع السي مراد. سي مراد شحال تقول لنا على سكودا كاميك بعدا اولا؟ السلام عليكم، هذه لا فينيسيون كاميك اديسيون سبور. سي مراد عطينا التقديم ديالك على كاميك. السلام عليكم، اهلا وسهلا. نقدم لكم اليوم الكاميك اديسيون سبور. كاميك اديسيون سبور راه غير من الاسم ديالها سبور، فيها كلشي. لا كالندر افيك سيناليزاسيون افيك ديفيلمون، لو كروماج، لي زوبتيك فول ليد avec les parents brouillard. شوفوا بيان سور لو بارشوك كيفاش داير سبورتيف. لي جونت الومنيوم 17 ديال لي بوس، 17 بوس. لو سينيال لو ريتروفيزور راباتابل. بيان سور هنايا كيف ما نحاولوا نشوفوا لي سياج سبور. تبارك الله. عطينا معلومات كيفاش كتبان لك كاميك من اللور، كيفاش كتشوفها على حسب الديزاين ديالها، كيفاش كتبان لك؟ سي اون فواتور تتبان اون مارك راه امبرسيونونت افيك لاغيير ديالها. يا سلام، لي سينيال تبارك الله كيبانو افيك ديفيلمون، دونك تيمشيو تيجيو ديفيلمون. تبارك الله تبارك الله. فيها لو توا بانوراميك. الكراسه كيف ما تتحاول نقربهم لك من هنايا. تيجيو لي سياج اون سبور افيك الكانتارا، واعرين كليما، لا كليم اوتوماتيك. دابا الخوت غادي نشوفوا كاميك من الداخل وغنهضروا عليها. عطينا معلومات السي مراد، الراي ديالك في كاميك هنا في القدام. بيان سور هنايا لا كاميك هنايا عندنا ان ايكرون اندرويد. ايكرون اندرويد فيه كل شيء، يعني يمكن لك تكونيكتي التليفون ديالك سواء اندرويد سواء ابل كار سواء ميرور لينك. عندنا لا كليم اوتوماتيك، الفولون كوير، ملتي فونكسيون اللي تعطينا لاكسي ان اي حاجه نديروها غير من الفولون ديالنا. عندنا لا ليماج دو في اوتوماتيك، عندنا ديتيكتور دو بلوي، عندنا بيان سور لا فيرميتور سونتراليزي ديال لي بورت، وبيان سور كيما تكلمنا على لا كليم عندنا قلنا لا كليم اوتوماتيك و 5 رابور، اون فوا دو فيتيس دو 5 رابور افيك اون كاميرا دو ريكول. وبالنسبه للموتور ديالها سي مراد، لو موتور كيما تنعرفوا على سكودا سي الموتوريزاسيون فولكسفاغن، فيها لو موتور 1 لتر 6 تي دي اي 95 شوفو اللي تيديفلوبي 250 نيوتن متر. اون موتوريزاسيون كي فريمون ساتيسفيزونت واللي تيستي مجربين الناس تبارك الله طلع ان موتور كي بويسون. حتى لو بور كيما تتشوفوا فيها بور موسي، هذا الوقت تقصد تنجبروا غير لاموس. دونك ما عندنا ما نزيدو نقولوا في زائد لي سياج عندنا سبور سياس. خوت دابا شفتوا معنا كاميك سي مراد راه عطاكم المعلومات. شفتوا دابا اصوتوا دابا واش سي مراد ولا انا واحد؟ لا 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 هو انا نعاون المعلومات سكودا هو صافي. المهم انا سكودا غيولي يقدمها لكم سي مراد ان شاء الله. مرحبا بكم وتحياتي لجميع لي كوميرسيال ديال الطوموبيلات المغرب كامل. وان شاء الله غادي دابا نهضروا ان شاء الله على سكودا كاروك
كاينه العامره وكاينه الخاويه. واخا درت عليها فيديو، ولكن دابا غادي يكون هذا الفيديو فيه جوج ديال الطوموبيلات غادي يقدمهم لنا السي مراد ان شاء الله، وكملوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر. سي مراد تفضل معايا. اهلا وسهلا مجددا، السلام عليكم، صافا كلشي مزيان؟ دونك اللي غادي نقدم لكم جوج ديال لي فينيسيون، كاروك ستيل والكاروك اديسيون سبيسيال، وكل وحده باش تمتاز. دونك هذه اللي بحال عطينا على هذه الكاروك ستيل. هذه لا كاروك ستيل كامله بحالها بحال اديسيون سبيسيال. بيان سور تيختلفوا غير بعض النقاط، هذا من النقاط اجي نشوفوا بها. الكراسه تيجيو سيمي كوير تيسو، واعرين. هنايا لي سياج تا هما سيمي كوير تيسو، لا كليم اوتوماتيك بيان سور فيها جميع المميزات، الريغولاتور، ليميتور، ليماج دي فوتوماتيك. شوف السياره ديالنا سكودا معروفه بلو بور موسي، لا بواط دي اس جي 2 لتر 143 الخيل، الفولون من النوع الجديد ملتي فونكسيون، ليكرون ديجيتال كوكبيت، دو اوتوماتيك تشعل، وعندنا لو ديتيكتور دو بلوي غير تتصب الشتا تيبقى تخدم الديتيكتور مباشره. هنايا تنديرو بيان سور التليفون فين تشارجا باغ اندكسيون، وعندنا لي بور يو اس بي. بالاضافه الى هذا واحد الميزه زوينه عندنا هي انك الا خدمتي لا كليم ديالك عندنا هنايا فين نقدروا نديرو اون بوتاي دو ونخدموا لا كليم ديالها. ها هو الريفريجيراتور ديالها مزيان، بوتاي دو ولا شوكولا. يعني كيبرد الماء، واخا تنزل الماء يقدر يبرد لك قرعه الماء. يكون عندك شوكولات مع الوليدات باش ما يدوبش مع الحراره، نقدروا ننزلوا تماك تيبقى الشوكولا ديالنا كلشي مزيان. حتى الا كان ان تريتمون ديال الدواء ولا اي حاجه نحتاجوها في السفر ديالنا نقدروا نستعملوها في لاباطاكو. بارك الله فيك سياره ممتازه فيها كلشي. شكرا السي مراد على هذه المعلومات. كمل. عندنا لي جونط الومنيوم 17 ديال لي بوس. عندنا لي ريتروفيزور افيك سينيال وغاباطاب الكتريكمون. هي بيان سور عندنا لو كروماج كما تلاحظ كاين لو كروماج كامل. وهنايا غادي نكملوا بعداكين باش تشوفوا كامل. هضرنا على الريتروفيزور وهضرنا على الكروماج. دابا غادي نهضروا على اللور الكفر. هنايا غنتكلموا نكملوا بيان سور على الكفر. كما تلاحظوا الكفر اللي عندنا فيه 521 لتر تبارك الله. تبارك الله كبير. ان اسباس اللي هو كبير. نقدروا نديروا شي حوايجنا اللي غادي يطيح في راسنا غادي نقدروا نديروها في الكفر. دابا الخوت هضرنا على كاروك هذه الخاويه، غادي نهضروا دابا على العامره. الثمن ما هضرتيش لينا على الثمن ديال هذه خاويه. الكاروك ستيل هذه حاليا راه فيها واحد العرض ممتاز، الثمن ديالها كاين 32,700. دابا الثمن حاليا وهذا العرض استثنائي اللي هو ب 31,200 فقط. كلشي فيها. مرحبا بكم. وبالنسبه لواحد الناس بزاف كيسقسيو عليها، مثلا بنادم كيبغي ياخذ عنده شركه ولا شي واحد خدام غير في شركه، كيفاش شنو هما شنو هي لا بروسيدور اللي غيخدم بها باش ياخذ هاد الطوموبيل؟ لا بروسيدور سهله الحمد لله. حنايا تنتكلفوا ليه بكل شيء، تنتكلفوا بلو دوسي كريدي، ما تيمشي ما تيجي، هو تيعرف غير السياره ديالو بين يديه. وعندنا دي سيميلاسيون افيك كريدي اللي هو نقدروا نقولوا غراتوي، ما فيه حتى حاجه، في حدا دي فري دوسي صغيرين. هادشي اللي كاين. وبالنسبه للشركات اللي كيخدموا معاهم واش وفا سلاف؟ عندنا بيان سور دي كونفونسيون مع بزاف، نذكر من بيناتهم وفا سلاف، منهم اكدوم، منهم البي ام سي اي، منهم سلافين، وكاين بزاف ديال لي زورغانيزم وسوفاك حتى هما كذلك ما نساوهمش، وبزاف ديال زورغانيزم. واللي بغى اي حاجه حنا تنعطيو لي سيمولاسيون تيختار هو اللي بغى اللي مرتاح فيه واللي موالف تياخذ معاه. وبالنسبه للكليون اللي كيدفع مثلا 50% في هاد الطوموبيل مثلا 31 مليون كاروك، نعم، الا دفع مثلا 50% شحال غادي تبقى له في 5 سنين مثلا؟ في 5 سنين تقريبا الا درنا 50% تقريبا غادي تجي شي 2300 حتى 2400 درهم. هذا هو تقريبا لا مونسويتي اللي غادي تجي. المده ديال 5 سنين. المده ديال 5 سنين تعود 5 شهور. شكرا. اي معلومات باش تكون دقيقه راه غنخلي التليفون باش يتواصلوا معايا باش كومسا يكونوا جميع المعلومات دقيقه، واي حاجه محتاجوها حنا راه الاشاره ديالهم في اي لحظه في اي ان شاء الله. ضروري غنخلي النمره ديال السي مراد في الديسكريبسيون ان شاء الله، اي واحد يعيط له على اي معلومه ان شاء الله. ودابا غادي نهضروا على كاروك اديسيون عامره. هذه ديجا درت عليها واحد لا فيديو وبزاف الناس شافوها وعجبتهم، ولكن دابا غادي يقدمها لنا السي مراد كوميرسيال سكودا، غادي يعطي معلومات يقدر يفيدكم اكثر مني انا. دونك السلام عليكم، مرحبا بكم. هنا كما تنشوفوا لا كاروك اديسيون سبيسيال.
ومن ضمن المميزات ديال لا كاروك اديسيون سبيسيال هما لي زوبتيك فول ليد افيك لي فار فول ليد، لي فار انتي برويار حتى هما فول ليد، وفيها سينياليزاسيون حتى هي اون ليد. هادو من ضمن المميزات ديالها. الامام ديالها مازال فيها بيان سور. هنا غادي تلقاو لي غادار دو ريكول كاينين. غنمشيو لي جونط. جونط شحال كيجي فيهم؟ ديال 18 بوس. 18 بوس لي جونط الومنيوم ديال 18. سينياليزاسيون كما عاده تنشوفوا هنايا افيك لي ريتروفيزور حتى هو لا سينياليزاسيون. هنايا بيان سور غادي نشوفوا بان عندنا لو كروماج هي كذلك. غادي نلقاو بان حتى اللور لو فو دو جور اريير حتى هو الي اون ليد. من ضمن المميزات ديال الاديسيون سبيسيال هو ان لو كوفر ديالها تفتح الكتريكمون. الكاميرا 360 درجه. في الكاميرا بيان سور عندنا لو كوفر الكتريك. لو كوفر الكاباري دونك 521 لتر تبارك الله كبير. وهنايا هذا هو لو بوطون اللي تيسمح لنا ويخلينا ننزلوا لو كوفر ديالنا الكتريكمون. تنبركوا عليه ها هو كما تلاحظوا تينزل لو كوفر الكتريك. لي فيتر تيجيو سور تانتي بحال سور تانتي بابريز اريير، وكذلك بيان سور اللور تيجيو لي فيتر سور تانتي. هنايا غادي نزيدو ناكدو ليكم بالنسبه للداخل تيتبدلوا الكراسه تيوليو لي سيج فيهم الالكانتارا وسيمي كوير. الصراحه زوينه كيجي فيها المسند الوسطي. تيجي داخل لو ليد دامبيونس كيف ما تتشوف هنا لو ليد دامبيونس. عندنا هنا اختاريت انا اللون الزرق، ولكن عندنا امكانيه نختاروا اي لون، صفار خضار احمر، اللون اللي عجبك. عندنا الالوان متناسقه على حسب الاختيار ديالنا. كما تشوفوا لو ديجيتال هنا عندنا ليكرون ديجيتال كوكبيت. يمكن كتكون فيها سبور لا تيكون فيها لو مود سبور حتى هو. عندنا امكانيه نحولوا لان ليكرون تنبدلوه كيف ما بغينا حنايا. دونك هذا من بين الامتيازات. وبيان سور عندنا ان ايكرون تاكتيل حتى هو تقريبا من بوس 8 ديال لي بوس. وفيه بيان سور لابليكاسيون سمارت لينك اندرويد اوتو ابل كار ميرورينغ. بواطا فيتاس شحال فيها من فيتاس؟ بواطا فيتاس 6 شوفو دونك 6 رابور تنعتذر 6 لي رابور. بالاضافه الى هذا بلا ما نتكلموا داكشي اللي تكلمنا على ستيل لك الريغولاتور والليميتور ولا كليم اوتوماتيك حتى هي كاينه فيها. زايده. ونضيفوا بيان سور لا باتاكون حتى هي ما نساوهاش ريفريجيري. بالاضافه الى هذا الى لاحظتوا تلقاو لو سياج بالالكانتارا وسيمي كوير والكتريك مع لونغيسترومون ديال 3 كوندكتور. يعني قد كل واحد يطلع للسياره ديالو يختار لا بوزيسيون اللي يختار، تيتقاد فيها الكرسي ولا ريتروفيزور في ان واحد تيتسجلوا في دقه واحده. اكزاكتومون. عندنا ليماج دو اوتوماتيك ديتيكتور دو بلوي. ولا شتي هنا الفوق تنجبروا واحد لو دوبل طوا بانوراميك اوفرون، ومن هنا من غادي نقدروا نحلوه كما تلاحظ. هذا عندك الاختيار انك تفتح بيان سور لو طوا ديالك باش تستمتع بهاد الجلسه. يا سلام على كوشي سولي. يا سلام صراحه واعره بزاف هاد سكودا كاروك. ونرى الاشاره في اي لحظه سي صالح. مرحبا. طوموبيل كاروك انتم شفتوا الخوت. هادشي اللي عطا الله. نسيت ما ناكد معكم بالنسبه للثمن هذاك الشيء. علاش رجعت لهاد النقطه. الثمن عرض استثنائي. الثمن ديالها عوض 36 و700. الثمن ديالها خيالي 35 و200. 35 و200 كلي اون مان. صافي. اي حاجه احتاجتوها انا راه الاشاره. شكرا سي مراد بارك الله فيك. بارك الله فيك.